الله وبركاته الحمد لله الحمد لله حمدا موافيا لنعمه مكافيا لمزيده والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وجنوده أما بعد فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا فيا فضيلة الأستاذ ورئيس هذه الحفلة القيمة وإخواني الكرام أنا أرحب بكم ترحيبا حارا وأهنئكم تهنية عظيمة من صميم قلبي وأميق فؤادي إني كنت أمامكم لأخطب خطبة وجيزة حول الموضوع وهو أهمية الوقت أسأل الله تعالى التوفيق لإلقاء الخطبة حول هذا ان شاء الله ايها المستمعون الكرام ان الوقت اهم ما يعتبر في حياه الانسان حتى انه اتم واغلى من المال واما الوقت والزمن في دقيقه ولحظه ان ذهبت فلا تعود ابدا ولو افق الانسان اموال الدنيا فلن يستطيع فلن يستطيع ان يسترجع دقيقه واحده من عمره فالوقت هو الحياه ولو انفق الانسان اموال الدنيا فلن يستطيع فلن يستطيع ان يسترجع دقيقه واحده من عمره فالوقت هو الحياه افعال النافعة أفلح سعيدا في الدنيا والاخرة. ايها الاخوان في الله ولا اهمية الوقت فقد اقسم الله فقد اقسم الله سبحانه وتعالى به في مواضع عادة في القرآن الكريم. حيث قال سبحانه وتعالى والعصر ان الانسان لفي خسر وقال تعالى في اية اخرى والفجر وليال عشر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.